هل يمكن أن تكون العلاقة الحميمية ليست تفريغاً للرغبة، بل وسيلة للعلاج النفسي والعاطفي؟ الإجابة: نعم. في بعض الأحيان تصبح العلاقة الحميمية طوق نجاة لشخص يشعر بالوحدة، أو يمر بضغط نفسي، أو يحتاج إلى من يثبت له أنه محبوب ومقبول. الحنان، اللمسة، التقارب، كلها تفرض هرمونات تساعد على تخفيف القلق والتوتر، وتقوي الرابطة العاطفية بين الزوجين. لا تظن أن الشريك يبتغي الجنس فقط، قد يكون يبحث عن طمأنينة، عن حضن، عن سكينة. العلاقة الحميمية في أعمق معانيها ليست لذة جسدية فقط، بل رسالة قبول ومرآة محبة. فإذا كان شريكك في ضيق، فلا تنظر إلى طلب العلاقة كغريزة، بل انظر إليها كنداء خفي: طمني، احتويني، قل لي إنك معي. قد تكون لحظة قرب صامتة أبلغ من 1000 كلمة.